اليوم جيت ندوي لكم على التجربة ديالي في هاد la communauté. هي صراحة ماشي اول تجربه ديالي في une communauté اللي كاينه في انترنت اللي كتوريك شنو دير ولا كتعطيك les formations، ولكن نقدر نقول ما بين احسن les communautés اللي كاينين. علاش؟ حيت ماشي غير les formations، ماشي غير كتاخد كتخلص وكدير la formation ديالك ومن بعد صافي كتطلق كتعوم بحرك. لا، c'est واحد la communauté اللي فيها suivi، اللي فيها l'accompagnement، وديما معاك شي واحد حداك. الا كان خاصك شي سؤال ولا كان خاصك شي معلومة ما كايناش، كتلقى ديما شي واحد تيجاوبك. وتا la communauté بيناتهم حتى هما كيتعاونوا، السؤال ديالك ما كيبقاش بلا جواب. هذه الحاجة الاولى. الحاجة الثانية ان les formations ساهلين، donc عندك قوة ديال les informations، ولكن داكشي الحد في القد كتنفع به، يعني ماشي غير كتخدم ولا كدير copier-coller وانت ما فاهمش. بالعكس، عندك واحد la feuille de route كتبعها وكتعرف راسك علاش غدير هادي وعلاش غدير هادي وعلاش غتورك هنا وعلاش غتبدل هادي وامتى تزيد وامتى تنقص. وانت كل ما غادي في les formations كل ما كتعلم شنو غادي دير وعلاش خاصك دير هذيك la modification. une fois كتطلق ال ads، عندك ال mentor ديالك اللي كتكومونيكي معاه ب un formulaire اللي كتوريه كلشي، ومن بعد تيقول لك شنو كيدير. وكل ما انت غادي وكل ما كتعلم وكل ما كتعرف علاش كتعلم. كنصح اي واحد اللي كان كيقول مع راسو لا خاصني نتعلم عاد نبدا، ولا خاصني نجمع القد والقد عاد نبدا، لا، غير بدا. صراحة ما خاصكش بزاف باش تبدا. وانا تنقول لكم انا راه عندي شوية ديال التجربة في هادشي ديال الانترنت ديال les sites، وديما كنقول مع راسي لا راه خاصني تندير هادي، خاصني لا، الواحد خاصو غير يبدا. وكنصح تكون عندك une communauté بحال راس الخيط، حيت كلشي كيتعاون فيها و donc كتموتيفيك. le fait انك كتشوف واحد كيبارطاجي les résultats ديالو، راه كتقول مع راسك لا راه ممكن حتى انا نقدر ندير، وكتبقى تسول على راسك كيفاش دار، وتا انا خاصني ندير هادي، وتا انا خاصني نفعل هادي، وكيجيوك les résultats. شكرا ال communauté ديال راس الخيط، شكرا les mentors ديال راس الخيط، وحنايا ان شاء الله نكملوا.